اهلا وسهلا. Les brochettes ديال la dinde بنانين بزاف، واحد la marinade وواحد التتبيله خاصه. تابعوا معايا. عندي المكعبات ديال la dinde، الربيع مقطع، الثومه محكوكه، عندي واحد نص حبه ديال البصله هكا محكوكه كنعصروا لها الماء ديالها، الملحة، البزار، سكينجبير، الخرقوم، واحد العصره ديال الحامض، واحد جوج معالق هكا ديال زويته بلديه اولا المائده، ومعلقة ديال الخل. كنخلطوا العناصر كاملة وكنخليوه يتشرب. هنا عندي الماء ديال البصله اللي سبق لي وعصرت، كنزيدو عليه شوية د الهريسه وواحد العصره ديال الحامض. هنا كنديروا القطيبات ديالنا كيتشووا، ما نخليوهمش يتشووا بزاف باش كيبقاو فتيين. ملي كيقربوا يطيبوا كندهنوهم بديك الخلطة اللي درنا ديال الماء د البصله والهريسه والحامض، كتعطيهم واحد المذاق غزال بزاف وواحد الفتاوه، جربوها. صافي كنخليوهم كيتشواو هكا من les côtés بجوج، كيف ما قلت لكم ما نخليوهمش يتشواو بزاف باش كيبقاو فتيين. ايوا صافي وكنقدموهم. رافقتهم انا هنايا غير بواحد السلطة خفيفة ديال الروز مع الطون وال maïs وشوية ديال البطاطا، شوية ديال الخيار، مطيشه، البصله، زيدوا اي اضافه. صراحة دابا الوقت بدا كيسخن وكنحتاجو بحال هاد الوصفات هكا كيكونوا خفافين، كيعجبوا الوليدات، كيعجبوا العائلة كاملة، وفي نفس الوقت بنانين وصحيين. بالصحة والراحه.